اللهم سرهني عن الهموم والغموم ووهشة الصدر ووسوسة الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مسبر تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا بهاء تعاليت يا تواب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا قدير تعاليت يا عظيم أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا الله تعاليت يا منان أجرنا من النار يا مجيب.
سبحانك يا بارث تعاليت يا بارث أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا شفيع تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خفي تعاليت يا مليك أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جبار تعاليت يا معاذ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صابر تعاليت يا رازق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غالب تعاليت يا حاكم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا دائم تعاليت يا قائم أجرنا من النار يا مجيب
سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بفي تعاليت يا قبي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا باخر تعاليت يا أخذ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا سيد تعاليت يا سمد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بالي تعاليت يا متعالي أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غني تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ولي تعاليت يا مولا أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذارئ تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معذ تعاليت يا مذل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خافض تعاليت يا خفيض أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا
يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غليب تعاليت يا خليل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكيم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا قادر تعاليت يا فاضل أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رب تعاليت يا حق أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا ماجد تعاليت يا باخر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غفور تعاليت يا منتقم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا باسر تعاليت يا مبصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رؤوف تعاليت يا لطوف أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا فرد تعاليت يا ويس أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا مقيت تعاليت يا مهيت أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مكين تعاليت يا غد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين تعاليت يا متين أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا بر تعاليت يا بدور أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نور تعاليت يا منبه أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر أجرنا من النار يا مجيب
سبحانك يا محصي تعاليت يا منشئ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له فنجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وسبحان الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.